السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا كالعادة مباشرة من محل أثاث الثقة، محل أثاث الثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة القليعة، ولاية تيبازة. خوتنا كما قلت لنا اليوم جبنا لكم les tables salle à manger، تبعوني. خوتنا نبداو بهاد la table خوتنا اللي فيها six chaises كيما راكم تشوفوا، راهي مخدومة كامل en bois hêtre، راهي مخدومة كامل en bois hêtre. خوتنا شوفوا la chaise تاعها شحال حاجة ما شاء الله، ال capitonnage تاعها راهو anti-tache. خوتنا la table هذه راهي مخدومة كامل en bois hêtre. خوتنا عندكم قاعدة زجاجيه من الفوق، هذه القاعدة زجاجيه démontable يعني تقدروا تستغناو عليها، حاجة ما شاء الله. خوتي العزيز هذه الطابله راهي مخدومة كامل en bois hêtre. الاسلام وري لهم من تحت كيفاش renforcée بطريقة ما شاء الله. خوتنا هاد la table دخلتنا اليوم، كذلك عندنا هاد la table في ال huit chaises. خوتي عندنا هاد la table style iPhone في ال huit chaises، حاجة ما شاء الله، فيها 8 مقاعد خوتنا، حاجة الله يبارك. شوفوا la chaise تاعها كيفاش جاية inclinée خوتي، يعني تتبارطاجا على حساب ظهرك، يعني كي تريح خويا راك تريح à l'aise. وهنا شوف هنايا في ظهرك راح يتبارطاجا على حساب la chaise خوتنا، حاجة ما شاء الله. la table هذه راهي مخدومة كامل en bois hêtre، السعر تاعها 13 مليون 800، 13 مليون و800 خوتي العزاز. نروحوا نزيدوا نشوفوا هاد la table خوتي، هذه راهي في ال six chaises، هاد la table راهي في ال six chaises مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. وعندكم كالعادة قاعدة زجاجيه بال noir من الفوق، حاجة الله يبارك. اسلام وري لهم ال pied تاع la table خوتي، شوفوا ال pied تاع la table راهو كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك خوتي. وهاي لكم la chaise تاع la table تاعنا مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا، هذه راهي كامل en bois hêtre. وعندكم القاعدة بال anti-tache، يعني اي tache ولا غير ب lingette وتتنحى، حاجة الله يبارك خوتنا. السعر تاع هاد la table راهو 11 مليون 800، 11 مليون و800 بالنقل ل 48 ولاية، يعني النقل راهو متوفر عند محل اثاث ثقة مجانا يشمل 48 ولاية. خوتنا نطلعوا للطابق الاول ونشوفوا les tables salle à manger اللي مازال، وتقابلنا هاد la table خوتي. هاد la table كيف كيف راهي مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله خوتي. والقاعدة دائما زجاجيه، هاد القاعدة راهي en bronze خوتي، الزجاج تاعها راهو بالبرونز، حاجة ما شاء الله. شوفوا la chaise تاعها شحال شابه خوتي، راهي كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre يا خوتي العزاز. والسعر تاع هاد la table راهو 11 مليون 800، 11 مليون و800. اسلام وري لهم ال pied تاع la table شحال خشين، حاجة الله يبارك، حاجة بزاف solide يا خوتي العزاز. كما قلت لكم السعر تاع هاد la table راهو 11 مليون 800، فيها six chaises خوتي. نزيدو ننتقلوا لهذا الموديل، هذا الموديل راهو style iPhone في ال quatre chaises خوتي، هذا الموديل راهو style iPhone في ال quatre chaises، حاجة بزاف شابه. السعر تاع هاد la table 7 مليون 800، 7 ملايين و800 خوتنا بالنقل ل 48 ولاية. النقل عند اثاث ثقة راهو يشمل 48 ولاية، يعني كل القطر الوطني. الحمد لله يا ربي، هذا توفيق من الله، اصبحنا نصل الى 48 ولاية، يعني كل القطر الوطني خوتنا. كذلك عندنا هاد la table في ال six chaises، حاجة بزاف شابه، هذه style iPhone. شفنا ال huit chaises هذه في ال six chaises تاعها، حاجة الله يبارك خوتنا. شوفوا la chaise تاعها كيفاش دايرة، جاية inclinée، حاجة ما شاء الله، يعني كي تريح فوق la chaise راح تحس بالراحة. la chaise هذه راهي جاية inclinée، يعني تتبارطاجا على حساب ظهرك يا خويا العزيز. السعر تاع هاد la table راهو 11 مليون 800، 11 مليون و800 بالنقل ل 48 ولاية. خاوتنا نزيدو نشوفوا موديل اخر، هذا الموديل راهو مختلف على les autres modèles. هذا الموديل فيه قاعدة بال bois خاوتي، وراهي جاية بزاف solide، حاجة ما شاء الله. كالعادة مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. اسلام وري لهم la chaise تاعنا، شوفوا la chaise كيفاش دايرة خاوتنا، مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا، حاجة ما شاء الله. وعندكم l'anti-tache هذا، عندكم هذا ال capitonnage anti-tache خاوتنا، يعني غير ب lingette وتتنحى. السعر تاع هاد la table 11 مليون 800. 11 مليون و800. اسلام، نزيدو ننتقلوا لهاد la table خويا العزيز، ننتقلوا لهاد la table اللي دخلت جديدة خويا. هاد la table كيف كيف راهي مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. السعر تاع هاد la table راهو 10 مليون 800. الثقة تبازي على la solidité وتبازي على la finition. عند اثاث ثقة خويا العزيز راح تلقى la solidité وراح تلقى la finition يا خويا العزيز. اسلام، وري لهم la finition تاع هاد la table، حاجة ما شاء الله، يعني la finition تتكلم وحدها، الصورة راهي تتكلم وحدها. خوتي، شوفوا ال pied تاع هاد la table خوتي، راهو بزاف عريض. هاد la table راهي مرونفورسيا من الداخل ما شاء الله، وزيد solide خوتي، مخدومة كامل en bois hêtre. شوفوا la chaise تاعها خوتي، la chaise راهي inclinée. وش معناتها inclinée؟ معناتها راح تتبرطاجا على حساب ظهرك. هنا كي تريح خويا، شوف هنا كي تريح راح تريح à l'aise خويا، حاجة ما شاء الله. وزيد على هذا الاسلام، كي تريح خويا رجليك ما راحش يقيسوا هنايا، يعني راح تريح à l'aise خويا، à l'aise تشرب القهوة تاعك ما شاء الله. خاوتنا، السعر تاع هاد la table راهو 10 مليون 800، 10 ملايين و800، بالنقل يشمل 48 ولايه. خاوتنا اللي سقسيتونا على la table style guitare راهي disponible عند محل اثاث ثقة. هاي ليكم خوتي la table style guitare اللي دائما سقسيتونا عليها، راهي disponible عند محل اثاث الثقه. la table هذه شابه بزاف خويا اسلام، حاجة ما شاء الله، راهي مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre، وعندكم قاعدة زجاجيه بالبرونز من الفوق، حاجة الله يبارك. خوتنا، شوفوا هاد الباقيطه هنايا مخدومة بالفيرزاتشي خوتنا، حاجة الله يبارك. هاد الباقيطه تبع هاد الباقيطه تاع la chaise تاعنا اسلام، هاي هاد الباقيطه كيما راك تشوف فيها خويا تبع باقيطه تاع la table، حاجة ما شاء الله. la chaise تاعنا فيها les accoudoirs، يعني كي تريح راح تريح à l'aise خويا. عندك les accoudoirs هنايا، تحط يديك هنا، حاجة ما شاء الله، مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre يا خوتي العزاز. وشوفوا la finition تاعها، شوفوا la finition خوتنا راهي واضحة في الصوره، حاجة الله يبارك يا خوتي العزيز. اسلام، وري لهم ال pied تاع la table تاعنا، شوفوا شحال كبير ال pied تاعها، الله يبارك، حاجة ما شاء الله وحاجه solide. من ناحية solide la table راهي بزاف solide ومونفورسيا ب les boulons خوتنا. la table هذه السعر تاعها 12 مليون 800، 12 مليون و800، بالنقل ل 48 ولاية. اسلام، نزيدو نورو لهم هذا الموديل خوتنا. عندنا هذا الموديل تاع la table salle à manger، حاجة الله يبارك خوتنا. هذه فيها قاعدة زجاجيه ب noir، مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. الحاجة اللي تميز هاد la table خوتنا انه la chaise تاعها فيها capitonné في القاعدة و capitonné في الظهر خوتنا، يعني كي تريح راح تريح باريحية، راح تحس بالراحة يا خوتي العزاز. وشوفوا هذا ال motif هنا في les pieds خوتنا، حاجة ما شاء الله، راهي بال flammé خوتي، flammé تاعها ب noir، حاجة الله يبارك. السعر تاع هاد la table راهو 11 مليون 800. خوتنا اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، اثاث ثقة دائما في الخدمه، سلام.